السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا في افضل الاحوال. اليوم ان شاء الله غنديروا معكم واحد الحليوه. كيف ما كتشوفوا اخوتي، هما المقادير ديال الحليوه ديالنا بسيط على قد الحال اخوتي، راه دغيا تصايب، راه ماشي شي حاجة اللي صعيبة. وكنتمنى ان الفيديو يعجبكم. المهم نتوما اخوتي المقادير، عندنا شوية، عندنا هذيك سميتو داك دانون جبال، وعندنا هذيك سميتها ديك سويت ربعه ديال السنيده، وعندنا هنا شوية ربعه ديال الزيت، وديك شوية vanille، خمارة و vanille، voilà فانيا، خمارة 8 غرام، 8 غرام خوتي ديال الخماره، بيضة واحدة، وبيضه واحدة خوت، وشوية ديك الكوك، نص كاس ديال الكوك اخوتي. قبل ما نبدا الفيديو ما تنساوناش باعجاب زر ال like والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لكي يوصلكم ان شاء الله كل جديد ديالنا يتعلق بالطبخ والفلوقات. وتبارك الله عليكم اخوتي، ونخليكم مع الام ديالي دابا غتصايب معكم هذيك الحلوة ديالنا. كنتمنى انها تكون بنينه وتعجبكم، تكون في المتناول ديالكم اخوتي، تعجبكم. وما تنساوش اخوتي في التعليقات قولي شنو نعجبكم في هذا الفيديو هذا، وتبارك الله عليكم ونخليوكم. السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير هانيين صحتكم كلشي بخير. غنشاركو معكم الحلوة ديال دانون. عندنا البيضة، 4 كاس ديال الزيت ديال السكر، 4 كاس تاع السكر وبيضه. حركوه شوية. نديرها نعاونك. انا كنطرب دابا البيض والسكر شوية. دابا مع ديري البيض دوري فيه مزيان تخلطيه، شنو غديري من هذيك الساعة ديري؟ دابا درنا بيضة، درنا 4 السكر، ديال كاس السكر ربع، نديرو الزيت، نكبو الزيت نحركوه شوية وتبان شوية الزيت نحرك. واش هذه حلوة أول مرة ديرها ولا ديري فقط قبل كنتي داشيها؟ هذه حلوة ديال القمح spéciale، ماشي ديك الكيكه اللي تكون دايرة بحال هكايا وفيها كبر من الوسط، لا ماشي هذيك الحلوة الكيكه، لا هذه يلاه نديروها أول مرة هذه وقعت فيها ديال القمح، هذه حلوة ديال القمح. المهم اخوتي راه نسينا نقول لكم اننا راه فتحنا compte في تيك توك، كنا حاليا قبل نصور خوتي الصراحة، وكنا كنلوحوا فيه déjà في تقريبا 3 فيديو بحال هكا خوت. المهم اخوتي ما تنساوش تدخلوا عندنا ديك التيك توك ديالنا خوتي، يلاه بينا فيه، راه كنا كنلوحوا فيه نفس الحاجة، طبخ وداكشي ديال الفلوقات. كنتمنى ان يكون دعم كبير في داك خوتي في ال compte، وطلعوا لينا والله يعطيكم الخير. خليو لكم اخوتي الرابط في القناة، دخلوا ليه تابوناو وبارطاجيو، الله يحفظكم اخوتي. ندوزو ندير دابا حنا نديرو هي دانون دانون. ودابا درنا دانون كنحركو. عمر ليا الكاس ديال القمح، ها هو هداك الضرب شوية عمري عمري عمري، زيدي زيدي شوية، زيد شوية، عمري مزيان. اوك واخا حطي باش تزيدني واحد الفرق. حركنا دابا دانون مع الزيت مع السكر مع بيضة مع المليحه، نديرو جهد قلي عشق هكا. تيك نديرو جهد العواشق ديال الكوك، العواشق تاع الكوك هما باقي نخلو نمرمدوه فيه. نديرو بحال هكا 2 دراهم ديال الكوك. تناخدو منهم جوج عواشق وما باقي تنفندو فيه حلوة. يعني la vanille. تنسيم اللي بغى يحك عنده ليمونه يحكها او حامضه، اللي ما بغاش يدير غير هذه la vanille، كتعطيها بالسما. دانون تا هو vanille، البنان هو تيعطي البنان. الخوت غنزيدو الخمارة ديال 8 غرام. نحركو على شوية باش ما يطيرش. اجي خوي ليا الكوك في الطبسيل باش نتفنن فيه. دابا الخوت غنديرو القسط الاول ديال الفينو، نوع جيد مصفر. كنعمر ليا زيدني كاس نشوف. ولا كيتبان ليا بحال الحرشه، تيبان لي شوية حرشه. حرشه هذا تجي بحال الحرشه. عمري حطيه ليا هنا. الفينو حرشه هذا بحال شنو بحال الحرشه تا هو عشان كطيب الحرشه كتولي ندير منها الحرشه بحال هكا حريشه تا هي. تجي زوينة بالفينو. تا هي مع الطيبة والطيبه وتحمر هذه تولي بحال الحرشه تا هي وقع لك دير الباهي. فيها الكوك، تقدر تزيد كاع، دير اكثر من جوج هذا، تقدر دير اكثر من جوج معالق ديال الكوك. نديرو شوية، زدت واحد شوية الكوك، جوج معالق ديال 3 معالق ديال الكوك. الكوك تيعطيه واحد الشقاقه تتشقق. نزيدو الكاس الثاني، نكبو عاد شوية ونشوفو عندنا ميزاننا. دابا خصنا غنزيدو، المهم الجماعة صافي. بغيتو الحلوة بزاف تزيدو المقادير، بغيتو جهد نص كيلو تزيدو المقادير او كيلو. نجي زيد لي شوية الفينو عربي. دابا صافي نخدم يديا. بسم الله. ندير بحال زين. غنصدر التليفون شوية. ها هو النص، ها هو اختي، ها هو. بسم الله. بسم الله. حدايا خصني فينو يديها. أنا دوما متواجد، أنا دوما متواجد، أنا هنا باستعدادي كي أطبخ شيئا أتعلم. خوتي ردت لينا جوج كيسان ونص. شحال كنت متوقع من الضغط ديالك من كاس باش ديرها تما في ديك العجينة؟ حنا على حساب عيننا ميزاننا، غير تجمع لينا وصافي. انت جوج كيسان ونص كاس ياك، بحال هكا هي جوج. ردت لينا جوج كيسان ونص. فينا تيشرب ماشي بحال صافي. ها هي الخوت، نغسلو يدينا باش نحاولو نبدوها. دابا شنو غديري لي دابا؟ عاد تكوريها وتحطيها غادي نغسل يديا. باش تتبان سميت. ايوا كلشي عسيري، كلشي مقاد، كلشي تبان مزيان. نغسلو يدينا. ناخد شوية الزيت كبي ليا هنا شوية، عمرش بزاف. بارك صافي. غادي نغطسو فيها يدينا حيت هذاك الزيت. شعلتي الضو باش يبان شوية الضو. واخا بلاتي اخوتي نشعلو معكم الضو باش يبان داكشي مزيان. دابا كيبان مزيان. دابا كندهنو يدينا هكا. شوف باش تبان العربي هادي. سيري كيبان كلشي مزيان، كيبان كلشي غير هي حسيت تقطع هنايا باش يبان داكشي نهار داكشي احسن من الاول. هانتوما الخوات نفندوه في الكوك صافي كنحطوه. صافي ملي غنكملو بلا ما نطولو الفيديو. حنا دابا وريناكم كيفاش الخوت تنفندوها ونعقبو معكم بعد ما طيب. يلا خوتي بعد ما الوالدة ما عادش تبين لكم هادشي، يكون داكشي موجود ومقاد ومصايب. صافي اخواتي غنرجعو معكم ونصور لكم داكشي كي ولا. وتبارك الله عليكم الخوت، ونعاود نذكركم like، abonner، partage، maximum partage اخوت. قناة طايحة اخوتي، عاونونا طلعونا شوية ال compte اخوتي، القناة طايحة لينا. بارطاجيو اخوت، abonner، like، وتبارك الله عليكم. ونعاقبوا معكم من يوجد هادشي. غنصور. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ حياتكم لاباس؟ كلشي بخير؟ حنا عقبنا معكم بعد ما كنا صورنا لكم الحليوه ديالنا، المقادير ديالها، وصورنا لكم اخوتي كيفاش طرق كيفاش صايبناها. هانتوما اخوتي النتيجة كي خرجت لينا خوت، حلوة مقرمله حمرا زوينة. الناس الفريرين ديالنا شوفوها من الداخل كيفاش دايرة، لون ذهبي جميل تبارك الله، زوين تبارك الله بنين. وكنتمنى اخوتي تعجبكم، ولا عجبتكم اخويا، الى عجبكم اخوتي الفيديو ما تنساوش بالاعجاب. عجبتكم هاد الحلوة هادي؟ ها هي سمعناها، هشيشه زوينة، مقادير بسيطة. ولا عجبتكم هاي ديروا لنا واحد ال abonner، ما عجبتكمش ديروا abonner. يلا خوتي عجبتكم الحلوة ديالنا، ما تنساوش بالاعجاب ديال like والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس كيوصلكم كل جديد اخوتي ان شاء الله، وما يتعلق بالطبخ والفلوغات. وتبارك الله عليكم الخوت، الله يحفظكم لينا وتهلاو.